Shane Fombra Smet, ho preso la palla al palzo, ho preso la palla al palzo, خدتها على الطاير، يعني خدت الكرة على الطاير، وبريزو لا بالا على البالسو، البالسو وهي بتنط وهي فوق لقطها، برندري لا بالا على البالسو، برندري لا بالا على البالسو، يعني باخدها على الطاير، الفولو، حتى ممكن اقول لك الفولو برضو، الفولو يعني على الطاير، بتتقال برضو، فاتشو انا كوزا الفولو، هعمل حاجة على الفولو، بس برندري لا بالا على البالسو يعني انتهز الفرصة، ينتهز حاجة جات له ولقطها على طول، برندري لا بالا على البالسو. ولو عايز اقول حاجة في الطاير، حاجة في اللذيذ، حاجة في الزو زي ما بيقولوا، الفولو، فاتشو كوستا كوزا الفولو، فاتشو كوستا كوزا الفولو، يعني هعمل دي بسرعة على الطاير. Vado al volo a scuola ritorno, faccio questa lezione al volo, parlo al telefono al volo e vengo. Tamam? A toir, bisora, ula al volo, ma se non mantens forza, prendere la palla al palzo.